بزينب أقبلت. ايش قالت الأخوة؟ تقول لأخويا أنا جيتك فاقد الرأي، أخويا ومن الحزين تتراجع فعضة، أخويا وعلي أعدايته وما يقولون هاي أم الخدر. اسمعنا أيتها الأمهات والأخوات، اسمعوا زينب، قالوا هاي أم الخدر، هاي هاي أخت الذبيح الما شرب ما قل اخويا شتهيس يا اخويا بونتك هاي، يقلها سهم اللي بجبدي يا زينب ذوب حشاه مثلايث مثلايث، ولا تمكن تطلع الا من قفاي يا اختي، تخليني اموت ولا حد وياي، جيبي لي سكانه قبل ما يفرق البين وحسينا. بعد ايش قالت زينب لاخوها وهي تشوفه على وجه الارض؟ اذا بالحسين يلتفت يقلها يا زينب ذايبه من العطش شبدي، والتراء بحر اقل زندي، دفيني يبرد ثوبك عن الحار. كلمات ما تقرا الا ليله العاشر، لكن هالليله هالليله الروح الى ذيك الليله ونوقف ويا زينب. قال تشم حسين وتقلب لجرحا ولن الشمر ولن الشمر يوكزها برمحا، رحم الله من نادى حسين وحسينا ومصيبتايا وحسينا. بعايد وإذا زينب جن عليها ظلام تلك الليلة، لكن يا مصيبة تعدد من مصايبها. يقول وإذا بزينب أفردت لهن خيمة، صارت تجمع النساء والأطفال في تلك الخيمة، طلعت تبحث عن يتيمة ضايعة، وين تروح زينب الوين تتوجه؟ وإذا العدو يناديها يلي من الخمة تطلعين وتدخلي، اش عندك تضربين من الأشواط سبعي؟ قالت أنا اللي كلفني ابن امي بحريمه، زينب وخاطب اجنبي والله عظيمه، والله زينب زينب وخاطب اجنبي والله عظيمه، يا لكن شبيدي ضايعه منها يتيمه، اطلعت وحدي يدورها ولا درت وجهت وحسينا. قالها سواد يم اخوك حسين جانها تتحرك بصفا يتيمتكم اضينها، والله توين كلفة ويفت القلب وانهايا. قالت درب سو بروح الحامة الساع، وصدوا تراني مسلبة وما عندي اقناع، رحم الله من نادى وزينب
ولحد يمر على اليتيمة أخاف ترتاع، قامت تجر ذيالها بين المطاعي. آخ لن الطيف لحاضن الجثة وتنادي، بو يضربونا وشتتونا بكل وادي، واحنت على الطفلة وشالتها باليده. جاءت بها إلى الخيمة، لكن شلون زينب ذيك الليلة يوم اللي جن عليها ظلام تلك الليلة، وإذا بها ترى فارس أقبل عليها، قالت الجاي يم خيام نش تريد خيال، إن كان قصدك سليب ما خلوا العداحة، هجموا علينا وفرهدونا في خيامنا، شكوى إلى الله سلبا وحتى إزرنا، كل ما نخينا ما لفواحد رحمنا. هذا الخبر عندك ولا تروع هالأطفال، صارت تستعطفا إلى أن اقترب منها، قالت وإن كان ما يكفيك حتى تدخل تشوف، ريض بخلي الحرم تتستر بالجوف. قالت وان كان ما يكفي، وان كان ما يكفيك حتى تدخل تشوف، ريض بخلي الحرم تتستر بالجفوف، الجيتني بهالحاله فصل لك من الخوف، وهو يسمع ولا سمعت كلامه، ما غير نور يلوح ومضيق لثامه، ضمها إلى صدره وإذا بها تنادي، شل منعك ما جيت يا منجي العذرة، خايف تشوف حسين نايم فوق غبره، اش حال الذي شافت شمر جالس على صدره، رحم الله من نادى حسين. وحسينا قالت لش المنعك ما جيت يوم اللي اندهينا، لو ما سمعت اصواتنا يوم انتخينا. قالها يا بنتي ما خف حالك علينا، اسمع بعد ايش قالت. قالت انا تمنيت يطول الليل لو هالحالة القشرة، يوم 11 يوم الشوم ريت أهلا طلع فج، كشف لي الضوى ولاحت جنايزكم على الغبرة، ودنوا النوق مهزولة، قل لي شلون هالشيلة، ادور للحريم السور لو تركيب هالعيله، ضاع البصر والتفكير ومني قلت الحيله، واطفال فقدناها دفناها بلا تغسل. إلى أن كان يوم 11 وإذا المنادي ينادي، صاحوا زينب طلعوها وحرقوا قلبها براس أخوها،
ولا من بكت بالصوت اضربوها، سبوا الزكية وشتموا اخوها، ايوا حسينا. ولا زالت ولا زالت تتذكر تلك الآلام، ما جرى في كربلاء وفي الكوفة والشام، إلى أن دخلت إلى أرض الشام، كأني بها في هذه اللحظات على فراش مرضها، وقد حان حينها. يا الله، تتلفت يمينا شمالا وهي تصيح، جرحته قلبي المجروح، يا لجيته تجهزوني ذكرتوني بالمظلوم، يا اللي تغمضوا عيوني، لا تمدون رجليني ولا تسبلوا الي يدين، ترى من تمد ويداني ابى اتذكر اخويا حسيناه. قالت ترى من تمد ويداني ابى اتذكر اخويا حسين. انا ناديت الشمر خلاه ابى اغمضه وبمد ليدين، يا والدا سحبنا عليه، ومن نحرة تسيل دموم، تسيل دموم من نحرة، ينادي يا شمر عطشان سقني قطرة مية، ترى قلبي غدا الأحفاد، يا ويلي حبر وداجة، يا ويلي حبر وداجة، وشال الراس فوق سنه، رحم الله من نادى حسين. ويلي ويلي ويلي، ولمن جاب ولها الماي، ويلي انتحبت وصاح، يا خويا الما شربت الماي، اختك روح راحت، حسرة عليك يا ابن امي، وامك بالقبر ناح، اي اي والله حسرة عليك يا ابن امي، وامك بالقبر ناحت. الله، يوم اللي جهزوا زينب ما تتصور هذا المشهد، شلون هالمشهد، وإذا بالبكاء والعزى على زينب حتى وهي في غربتها، لكن قال يومين زينب ضجت على زينب الشام، يومين ضجت على زينب الشام، يا غام ادخلوها ويوم اللي شيعوا، وإذا بالكل يبكي والكل يلطم على رأسه والكل يصرخ، وزينبا ونحن بعاد وياهم، وإن لم يحضر أحد في جنازتها، كنا صرخة واحدة، وزينبا شيعوا زينب بيت علي حامي الحيمة، شيعوا زينب بيت علي حامي الحيمة، واسوي اليوم بدمعكم فاطمة، واسوي اليوم بدمعكم، شيعوا زينب بيت علي حامي الحيمة، شيعوا زينب بيت، واسوي اليوم بدمعكم فاطمة، واسوي اليوم بدمعكم فاطمة، شيعوا زينب بيت علي، شيعوا زينب بيت علي حامي الحيمة، واسوي اليوم بدمعكم فاطمة، واسوي اليوم بدم، كنا صيحة واحدة ويا مشيعين، شيعوا زينب بيت علي حامي الحيمة، شيعوا زينب
واسو اليوم بدمعكم فاطمة، واسو اليوم بدمع هاي زين هاي بنت المرتضى حامل داخل، هاي بنت المرتضى حامل داخل، خلني والنب حسرة والمدمع يسيل، ما بيك انا اليوم نشعر شي قليل، حتى لو ظل الدمع يسجي بديمه، حتى لو ظل الدمع يسجي بديمه، شيعوا زينب بتعلي، شيعوا زينب بتعلي حامل، واسو اليوم بدمعكم فاطمه، واسو اليوم هاي بنت المرتضى حامل داخل، هاي بنت المرتضى حامل داخل، خلني والنب حسرة والمدمع يسيل، اش ما بيك انا اليوم نشعر شي قليل، حتى لو ظل الدمع يسجي بديمه، شيعوا زينب بتعلي، شيعوا زينب بتعلي حامل، واسو اليوم بدمعكم فاطمة، واسو اليوم إن واسي بالمظلومة حيدر والرسول، واسي بالمظلومة حيدر والرسول، عظم الله نصيح أجرك يا البتول، عظم الله نصيح أجرك يا البتول، يوم غابت زينب بحقها شنيقول، ولها نصبت مأتم ملاك السماء، ولها نصبت مأتم ملاك السماء، شيعوا زينب بتعلي، واسو اليوم بدمعكم فاطمة، واسو اليوم شافت أشكال المصايب والعذاب، شافت أشكال المصايب والعذاب، خلني شيل النعش نبكي بهالمصاب، عيدا يا دفال لو هلت التراب، عيدا يا دفال لو هلت التراب، نضرب زينب تراها مألمة، نضرب زينب تراها مألمة، شيعوا زينب بتعلي، واسو اليوم بدمعكم فاطمة، واسو اليوم هاي اخت، هاي اخت عباس مقطوع لتشوفه، هاي اخت عباس مقطوع لتشوفه، واخت الحسين التي والذرب السيوف، واخت الحسين التي والذرب السيوف، شافت اشكال المصايب بالطفوف، شافت اشكال المصايب بالطفوف، نالوا من اهل الخيانة الظالمة، شيعوا زينب بتعلي، واسو اليوم بدمعكم فاطمة، واسو اليوم صارت الحورا قاموس الصبر، صارت الحورا قاموس الصبر، شكثر حملة ضيم وهات شكثر، شكثر حملة ضيم وهات شكثر، والله ما ننساها حد يوم الحشر، والله ما ننساها حد يوم الحشر، والذكر هالشيعة تبكي لاطمة، والذكر هالشيعة تبكي ولاطمة، شيعوا زينب بتعلي، واسو اليوم بدمعكم فاطمة، واسو اليوم بدمعكم، يا الله صل على محمد وآل محمد، إلهي بالحسين الوجيه وجده وأبيه
وأمه وأخي والتسعة المعصومين من ذريته وبني. صل على محمد وآل محمد بعدد ما حاط به علمك، وصل عليهم أجمعين. أجرنا في مصائبهم، ثبتنا على ولايتهم وعلى البراءة من أعدائهم يا رب العالمين. اجعلنا في هذه الليلة الشريفة من عتقائك من جهنم، وطلقائك من النار، ومن سعداء خلقك بمغفرتك ورحمتك ورضوانك يا أرحم الراحمين. إلى أموات المؤسسين والحاضرين، سيما إلى روح الوالد العزيز المؤمن الحاج أبو محمد، وإلى روح الشاهد